الحق يا محرم، في كارثه بتحصل وعايزك تساعدني. بعد الستوري والمكنه ال8 سلندر اللي اتكسرت اتبعت لي كده: محرم الحق في كارثه بتحصل وعايزك تساعدني. ناس مقلده الاسم والعلامه وبتبيع زيت الموتور اقل من ثمن توريده من الشركه الام. طب وايه النتيجه؟ ان العميل اللي راح المركز اللي شغال باسمهم العربيه جابت موتور بعد 500 كيلو. فانا سالته قلت له: انت ايه اثباتك ان الزيت مضروب غير ان العربيه جابت مكنه؟ رد عليا قال لي ان هو بيبيع الزيت ال 10000 باقل من ثمن جملته ب 450 جنيه. فانا طبعا رحت عملت تحريات. بعد ما عملت تحرياتي لقيت بقى كمان ان هو بيغير اسمه كل شويه. حويت قوي ما شاء الله عليه. قول لي انت ازاي اما يبقى اقل من ثمن توريده من الشركه الام والموزعين الرئيسيين ب 300 جنيه وعليه 13 خدمه، ابسط تكلفه ليهم هتبقى حوالي 400 جنيه. حاجه من الاثنين: يا اما زيت 5000 او 3000 او حاطط له زيت تموين الله اعلم. وفي الحالتين انت كعميل مش هتعرف. وده ليه بقى؟ لان الزيوت مواد مصنعه، والمواد المصنعه السايله دي حضرتك وحضرتي وشيخ صنايعيه مصر ما تقدرش تميز اذا كان ده مضروب ولا مش مضروب، لا من ريحته ولا لونه. لازم يتحلل. الجيركن ابسط حاجه بتتضرب. انا قلت لك مش هتعرف تفرق ما بين الاصلي والمضروب في الزيت. لا في فرق في اللون ولا في فرق في العلبه ولا QR كود، بس في منطق في السعر. لازم انت تفكر. عشان كده بقول لك قبل ما تحط دم ملوث لعربيتك ما تشيلش هم، وانت بس هتسال محرم. سلام.